ابو عباس. ها. هسه مثلا رحت لابو جنة وهذا على مود هاي المليونين مدري شلون. ما اريد فلوس. لا، انا قلت له ريال ضعيف وما دوم ما اريد فلوس. شلون بالله؟ مرحبا أيها تقاوم يا ابو جنة؟ انا قلت له حط لي اكل وانت شوف، حتى لو غلطت. والله سوينا لقمة، سوينا لقمة. ما قلت لك؟ سوينا لقمة، تسمى لقمة واحدة، خلينا نشوف. ناكلها. كذا. حافير. حتى لو بعد غلبته ما اريد فلوس. اقول له بالفلوس نزل الاكل. هسه برا سوينا لقمة تم. ثم؟ كلها لولو. ما هذا التم. جوص. ولك عندك جوص، خاف ما عندك جوص. التمن ماله؟ ايه. ايش؟ هاي شنو هذا؟ نكهة. لا. هذا الاكل ذا قريز. سهل الانجليزي المدفع. عن مايكل. اي سهل المدفع. شوف تمن يحط لك لمن هذا زين. اي. ها؟ اي احنا بنلعب ما كمية. اي يحط لي الصحن هيك اثنين وحاط لي السمكة، لا وتمن هيك. مرحبا ايها اللقمة اللذيذة. روح شيل عبود.